من شيف فيكي. طبعا الغدا مالتي كالعادة ريجيم، هو السلطة سبانخ ويا خيار، طماطم فوقته، و dressing بس هو olive oil، زيت الزيتون مع خل الابيض. فوقته خليت arugula. ال veggie كالعادة bok choy، الفاصوليا الخضراء مع الهانة صغار مع broccoli و cauliflower، يعني قرنابيط والبروكلي. هنا سويت salmon fish، طبعا الخلطة مالته بس زيت الزيتون، الثوم، الشبنت يابس، بالاخير خليت الحامض فوقه، قليته هيجي ويا الدهن مالته، الدهن اللي خليت زيت الزيتون بيها. هذا هو الأكلي الرجيم.